هنا. دابا هزينا الكوكوت ودرنا فيها الماء ودرنا فيها المصيرات باش يتسلقوا. اليوم معكم الفيديو ديال التقنيه. ديك الحرشه ديال الحولي درنا ليها الخل الابيض باش يتحيد ليها كلشي هذا الشيء اللي فيها. يلا بسم الله. دابا ملي كبينا الخل الابيض في الوسط ديالها حتى حيدنا ليه كلشي داكشي ولا نقية، ودابا غادي نقطعوها ونسلقوها. من بعد كنقطعوها بهاد الطريقة طرف طرف، ونستمر ما لا نهاية. صلوا على النبي. وهذه الريح حتى هي غسلناها وقطعناها وغنسلقوها حتى هي. ملي تسلق ديك الحرشه نديرو هذه حتى هي تسلق، ومن بعد نرجعو ان شاء الله. بسم الله. السلام عليكم. دابا غادي نصوبو التقليه ديال العيد. كنحتاجو المصارن والحرشه والريه، قزبور ومعدنوس، بصله، الزيتون والزيت. كنديرو غنحتاجو المروزيه. كنديرو الريه غنفرنات نبقاو نحركوها بالملعقه بحال هكذا. ومن بعد كنزيدو واحد المعلقة ديال المروزيه، نحركو معلقه خشبيه عاوديها ونخليوها حتى تشحر مزيان. عاد نزيدو عليها البصله. لما تشحرات غنزيدو ليها البصله. غنحركوها عاوتاني بملعقة خشبيه. نزيدو قزبور ومعدنوس. كنحركوها عاوتاني بملعقة خشبيه. ومن بعد كنرويه بشوية واحد الكاس ديال الماء، ماء بارد، كنخلطو بملعقة خشبيه نشدو عليه تاني يطيب. بسم الله. بسم الله. دابا غادي نزيدو له الزيتون، نزيدو له الزبيب ان شاء الله. هي النتيجة الأخيرة ديال التقنية بالزبيب والزيتون. كنرافقو معاها خبز بنان، وكنرافقو معاها المنون. بالنسبة للديسير، أي ديسير اللي عندك فطة.